سادتي مساء الخير عليكم، مرحبا بكم معنا في عدد جديد تاع مرة هنا مرة لهيك. بالفعل احنا نهار اليوم لقاءنا يتجدد. صحة شربتكم، صحة قهوتكم، تحيتنا لكم اينما كنتم وحيثما وجدتم. افورس دو فواياجي اليوم خيرنا باش الشابو تاعنا البدايه والتقديم يكون من خلال هذا المطار، بالتالي نقدموا لكم ولكم نبذه صغيره على واش يستناكم في الدقائق هذه القادمه. اليوم خيرنا ضيف خاص، هو من عالم تاع الاذاعه، عالم تاع التلفزيون، وانما ينشط في اوروبا، ينشط بفرنسا بالتحديد في اتجاه الجاليه المغاربيه اللي نعرفوها، فيها التوانسه، فيها المغاربه، فيها الجزائريه. اليوم حبينا باش هو يكون ضيف تاع الحلقه تاعنا باش نقدموا لكم صوره اخرى تاع هذه الشخصيه، نعرفكم به اذا ما كنتوش تعرفوه ولا كنتوا سامعين به فقط، وفي ان واحد نحضروا المفاجاه تاعنا. حبيتوا تعرفوا شو هي المفاجاه؟ حبيتوا تعرفوا شكون؟ بكل بساطه تبعوني. واللي ما بالوش التذكير، مسيو كيم هو مذيع، حب يقول دير لا راديو، دير لا تيلي، دير لا برودكسيون، باسكو انا سمعت بلك دير دي كومبيل تاعك. صح وي كاينه دي كومبيل تاع كال ستيل بالذات؟ راي رين بي اسمها نخلط الراب ودي راي رين بي، راي اسمها سان ستيل اللي راه يطلع نوفو ستيل، ونخلط الراي مع لو راب فرونسي، لو راب اونغلي، بهكذاك الراي تاعنا. والموسيقى تاع الجزائر تكون معروفه في العالم اكثر، باسكو ديجا معروفه مع خالد ولي زوت، مي اون اساي دو كونتينيي ا لا فير ايفولوي. احنا على كل حال لازم نكونوا متفاهمين في واحد النقطه، انه احنا خيرنا الاسم والفنان تاع كيم باش يكون حاضر الضيف تاع الحلقه تاعنا تاع مره هنا مره ليك. وعلاش حبينا نديروا اون ابروش في اتجاه ان بوبليك اللي من خلال انت راك تخاطبوا انت يوميا في الاذاعه، هو اكثر منه جمهور مغاربي، حيث انت راك تخاطب جمهور تاع تونس، تاع الجزائر، تاع المغرب، من خلال الاذاعه اللي تنشط تخدم فيها يا في الضواحي تاع باريس هكذاك، لا تيلي نفس الشيء. وحنا اليوم عطيناك الفرصه باش دوك جوز التلفزيون تاع الجزائر، ونحب لا تلفزيون تاع الجزائر باسكو التلفزيون تاعنا نو ميم تلفزيون تاع الجزائر، ميم تلفزيون تاع لا ميم تلفزيون تاع الجزائر تحبك، صح، تحب ولادها وكي تحبك خدمت لك واحد القضيه فور. بصح على بالك نخافك انت كي تبدا تقول هذيك خدمت لك قضيه فور. لا تبع خوفني خويا. اليوم ما دير والو، ما ندير والو، انت ما دير والو، اليز حط روحك اليز نورمال ديتوندو. ديتوندو انا نعرفك سفيان، لا نقول لك ديتوندو مي ديتوندو فريمون ديتوندو، فريمون ديتوندو، كيما زعما رانا في البحر ترونكيل اليز بيان هكذا نخرج نواظر تاع السمجازه نشوف هكذا فوالا باغ اكزومبل اليز زعما رانا ديتوندو صح. ومن بعد كي راك ديتوندو حنا نعطوك فرصه من خلال المرور تاعك في الحصه تاعنا انه دير كيما تدير عبر الامواج سور لي زوند، سافو دير تدير تو بلان جو بلان. بصح نقترح منا باش تو بلان دي بيروات، تو بلان افيك دي بيك، كيف ندير دي غاليبات ولا هاو وهذه ديتوندو مكاس كاع ديتوندو. وكيف هذه؟ راني جايك احكي لنا. ونزيد نعطولك شغل فيستا، هي فيستا شويه ثقيله، فيستا سخانه راك شوف. راني جايك فيستا شويه ثقيله، هما يعيطوا لها انت ما داش على الاسم، هما يعيطوا لها صاك تاع باراشوت، هما يعيطوا لها هكا. لا هي فيستا هي فيستا صاك تاع باراشوت، ديرها في بالك بلي فيستا تلبسها بصح هو باراشوت، صحيح ما خلينا فيها حاجه. هما يعيطوا لها هكذا باسكو الباراشوت نديروه كونت يا دونجي، كونت يا دونجي باراشوت. خوك يدير لك دونجي، لا نعرف خويا خويا ما يديرليش دونجي، نو بصح نخافو كوم. شوف هاد القضيه سي تري سامبل، و جو بونس بالك سي لا بروميير فوا راح ديرها.
Certainement, j'ai راح jamais mis de parachute déjà. داكور هذه راح واحدة. نركبوك حنا إيه. dans un avion يعيطوا له ان اكسترا 300 Un extra 300. انت كي تسمعها تخلعك بزاف. اكسترا 300 لا ما 300. كاين والو هي وما كان والو. عيط لها 100 عيط لها 100 كيما نبغي. صح. كيما نحب. تركب مع واحد بيلوت ايه هو قاعد قدامك ايه وانت قاعد هنا حداه فوالا زجاج دون الكوكبيت. دون الكوكبيت طياره صغيره داكور طياره انا صغيره بها طاب لي باراشوت نو. نو راك بديت تفهم فيها العقليه. صح طياره صغيره دير واحد لي بيك دي بيروات وكذا بطياره. طياره نو اي ان سيرتان مومون نو. تبعني مليح شحال نقول لك ان سيرتان مومون يعطيك البيلوت تتسوق انا الطياره لا لا جامي. تسوق طياره انا ما نسوقش طياره. كي تسوق طياره ديجا في حياتك جي جامي نو ديجا شوف ديجا واحد كي يطلع في الطياره يخاف Ouais. نزيد انايا جو في بيلوتي ان افيون. راني نقول لك امبوسيبل. لا لا بوسيبل بوسيبل سي ان مونش تشدو تعطيها دوج دوج فاهمك دوك يفهم مليح هادي تاع السامونج شدوه نورمال. نروحوا للديتاي ايا نروحوا للديتاي Bonjour, Bonjour. Bonjour. Kim, Bonjour, ravi. Bonjour, enchanté. Pierre, Enchanté Pierre. حجرة بالعربية. بالعربية. Bon, nous allons faire un petit vol sur le 410. Un petit Cap vol sur 10. le Cap 10. 410. Ah là, moi je l'ai appelé Extra 300, c'est pas Extra C'est pas 300 un Extra 300. D'accord. C'est un Ouais. avion école. Ah, c'est une blague en plus que tu me faisais en fait. Mais non, ما تقلقش ما تقلقش. Ouais. C'est un avion école pour apprendre à faire de la voltige. De la voltige. Voltige. Voilà. C'est pas apprendre à voler. C'est pas pour apprendre à voler. Alors, qu'est-ce que vous entendez par la voltige? La voltige, c'est des évolutions spécifiques dans l'espace. Hein, c'est pas du pilotage Voilà. Genre, classique. Voilà. genre qui fait par exemple on se retourne. Par exemple. Voilà. شوف هو كي يقول لك spécifique تيك عرض لي واعره واعره. Et donc, Ah. attendez, là, ce que je veux comprendre, parce que moi je suis pas encore au courant de tout ce qui va se passer. On volera un peu dans toutes les positions. On va. Voilà, par exemple, par exemple, par exemple, voilà. T'as raison, je devais te Voilà, faire par confiance. exemple, هذه. Alors, il m'a parlé d'un parachute. On va mettre le parachute pour Par exemple. On a absolument besoin de le mettre. Mais c'est nécessaire. Monsieur, C'est nécessaire. اسمع خلينا نهضر مع السي. Monsieur حجرة, Monsieur Pierre, on s'explique. On l'appelle pas un parachute. C'est une veste. C'est une veste, tu veux me rassurer. C'est une veste. Oui, mais ça peut être une veste. C'est presque une veste. hein. Voilà. C'est presque une veste, d'accord, vous êtes complice avec Sofiane. Non, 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 c'est une veste. Voilà, tout à fait. Non, toi, tout à fait. Ça m'a حاجة. On s'installera une fois qu'on aura On met la veste. mis la veste. On met la veste. D'accord, on met la veste. يا كيم ما تقلقش. لا ما تقلقش. يا باك نورمال حكاية سي واحد تاع 10 minutes. انت واحد يقول لك tu vas voler dans toutes les positions ما تقلقش. تروح هكذا الوفر. ايه جامي صارت لي هذه في يعني حياتي. معليش اليوم سبا اليوم هذه هي لا تفرح فورمولا. اليوم شوف تسمعني مليح با- تلبس الفيستا إيه؟ روح تلبس الفيستا يا وليدي روح ديجا تهلا فيزو اللي خا ديجا إيه. شوف ناس اللي خا ناس ملاح نلبس الفيستا. البس الفيستا آه، اون مي لا فيست On commence. صح. allez on met la veste Attendez, monsieur Pierre. Monsieur Pierre. J'ai dit au revoir. Plutôt adieu. يعطيك الصحة. Ça a été un plaisir. على كل حال ناس ملاح أنت أخويا. فرانشمون سفيان معليش نديها ناس معايا ملاح. ما نديهاش روح خويا، روح. بون توكا يعطيكم الصحة ça va être une expérience incroyable نسلم على لا فامي تاعي وكل وان شاء الله منين الصحة. انت بالذات؟ شوف يما من قلمة اه بابا من بليده بني مارد صح بالذات غير سلم عليهم لا غير سلم. شوفوا عندي نقول لكم صحة رمضانكم وان شاء الله اتوتالا هيا روح ان شاء الله فازي سي بون والله غير الحمد لله تخليها لي خليها لك خويا انت موافقني امانه امانه ايوه امانه حرز حرز ما تغبناش تبعني مليح انت موافقني اذاعه ايه موافقني تيلي دوكا عندك دوكا مهمه انه التانيمي اون بلان اير يحب يقول حاجه افيك شابه لونكسيتي هذيك افيك شاء الله. لي فولتيج لازم انت بيان سور سي با نكونترولي هذه لونكسيتي ونانيمي فوالا. نورمال انيمي شوف نقول لك ان شاء الله وعلى كل حال نقول 1 2 3 فيفا الجيري وربي كبير اليزي هيا بيير C'est bon? سي بون حجره انطلق
يعطيك الصحة سفيان، راك تفرج فيا نورمال، راك تضحك. نتلاقاو من بعد ان شاء الله. خليت لك الامانة تاعي خليها عندك. بسم الله. بسم الله. قدمت لكم جيزي مرة هنا مرة لهيك.